شكوى المدام بعتها فيكم انتم الاثنين. يا بيه شكوى لغير الله مزلة، وانا بحبها بحبها وعد الله بحبها، بس انا ما بحبهاش، هو اللي بيحبها يا بيه، يبقى انا ذنبي ايه؟ تنكر انك ما تنكرتش في زي عامل تليفون؟ انا ما انكرش يا بيه، اسمع مني انا بس، اصل انا بحبها. تنكر انك ما دخلتش بيوت الناس بطريقه غير مشروعه؟ انا ما انكرش. خليك معانا يا بيه، اصل انا بحبها. تنكر انك ما اشتركتش انت وزميلك في الفسق والفجور؟ انا ما انكرش. ما تسمعونا بقى، ايه اللي تنكر وما تنكرش؟ بقول لك بحبها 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 بحبها. شت يا جدع يا جدع، اسكت شويه وبطل بحبها بحبها، اما نشوف المصيبه اللي احنا فيها دي. بحبها خميس، هتترفض ومش هتلحق تتنيل. يا خميس اخويا. شت سيد الناصر، انما حدث حدث بيننا بنيه بيضاء ناصعه لا غبره عليها. اللهم صل على النبي. اللهم صل على النبي يا حلاوه. الله اكبر الله اكبر. يحيى اتحاد الطلبه. زميلي هذا قلبه يحترق. انا بتكلم جد. ما انا عارف، ما تبقى تيجي. طيب انا كنت بقول ايه؟ غبار. لا غبره عليها، وانا رجل عاطفي لا اطيق فراق المحبين. فيا حبزاء ازرم بقى لو ان انكتم، ما تقلبش دماغي، ابقى قول الكلام ده لوكيل الوزاره والوزير بعد ما بعتوا الشكوى دي. يا نهار اسود، دي كاتباه على كيس مخده. يا حضره الناظر، الله يعمر بيتك ما تبعتهاش، بلاش تدمر مستقبلي وتطفي انوار الحياه وتيتم عيالي الثمانيه وامهم. عيالك الثمانيه؟ انت متجوز يا استاذ خميس؟ لا، انما عندي نيه خلف ثمانيه. وحياتك يا خميس تبقى تدي حضره الناظر اثنين، منهم واحد بني. ابن حلال يستاهل. تحبوا سيادتك ذكر ولا انتايه؟ ولما انتوا خوافين بالشكل ده، حركات الجنان دي لازمتها ايه؟ توبه حضره الناظر، بس ما تبعتش الشكوى. طب يلا اتفضلوا، حصلوا بمدام شوشو بيه واعتذروا لها، وخليها تسامحكم، والا من غير والا هنعتذر لها، وهنديها ونكتب لها تعهد كتابي بعدم التعرض لها اطلاقا. اتفضل اتفضل. روح يا شيخ روح ان شاء الله. السلام عليكم. جريت من ايه؟ مش عارف. بقيت فين؟ ايه؟ الرحمه يا ست ظريف. انتوا الاثنين تستحقوا الاعدام. اعملي معروف، خميس افندي ملوش دعوه، انا المسؤول. اشتكيني انا، ارفديني انا. امبوسيبل. واي امبوسيبل؟ بيكوز انتوا الاثنين عجينه واحده. لا ست هانم، انا بتاع عربي، هو بتاع هيستوري. لا هيجي لك هستيريا في نفوخك منك. له اذا كنت شايله حاجه من المرحومه من ايام زمان، فاللي فات مات واحنا اولاد دلوقتي. والمسامح كريم. ايه قلت ايه؟ ايه يا ست ظريفه؟ الوليه راحت فين؟ مش عارف. يا ست ظريفه. ست ظريفه ست ظريفه. الوليه اتكلت على الله. البقيه في حياتك. حياتك الباقيه. الف مبروك. الله يبارك فيك. حد يلحقنا بالانقاذ والمطاف يا رجاله. ما تتعبوش نفسيكم، الخيرة فيما اختاره الله. ايه يلا اتكل على الله. حاسب يا اخويا تراث. انقذت حياتي. يلا يا سيدي انقذت حياتي يا تحت. مش هتقدر تغمض عينيك.